السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه ان شاء الله. مرحبا بكم في قناه عالم مروه. اليوم غادي ندير معكم صابلي لي زوين ولذيذ بزاف بمناسبه عيد المولد النبوي. هاد الصابلي كيجي زوين وكيجي مقرمل في نفس الوقت. هانتوما كيجي رقيق ولذيذ. تجربوه ان شاء الله وتبعوا معايا المراحل وطريقه التحضير. السلام عليكم. نبداو المقادير على بركه الله ديال الصابلي. هنايا عندي ريطه بونه، انا قطعتهم من الطريفات يعني غير باش تساعدني في العجين، يعني باش ما تعذبنيش. هنا غادي ندير كاس ونص ديال سنيده ديال العنبه، هو كاس ونص ديال العنبه، ندير واحد القبصه ديال الملح وجوج فاني، غنخدمهم مزيان مع هاد الزبده حتى يتجانس ليا الخليط. يعني تطلق ليا الزبده دابا الحال بارد، يعني كتبغيش تطلق دغيا يعني بسهوله. وانا مبيتاها دابا، راني مبيتاها على برا يعني غير في البلاكار ومازال ما طلقتش راسها. هنايا دخلت ديك السنيده دخلتها في الزبده مزيان. دابا من حيت الحال بارد يعني ما كتبغيش تطلق بحال هكا يكون الحال سخون، يعني كدوب لنا الزبده غير في يدينا. دابا باش غادي نزيد نساعدها شويه غادي ندير كاس ديال الزيت ديال العنبه، يعني باش تطلق ليا ما تبقاش هكا. غادي نزيد جوج بيضات، ندخلهم مزيان هاد الزبده. ما غاديش ندير الخماره باش ما يتنفخش ليا الصابلي، يعني باغا يجي رقيق. انا نكهته بالفاني، نتوما اي نكهه بغيتو تنكهوا بها الصابلي ديالكم ديروها ماشي مشكل. هنايا غير بغيت الطحين غادي نبقى نزيد شويه بشويه وانا كنجمع، يعني ما غاديش نعلك الصابلي حيت ما كيتعلكش، يعني غير غنجمع العجين ديالي. على الطريقه اللي غادي نجمع الصابلي نشوف واش خصو طحين ولا لا. غادي نحيد هاد العجينه من يديا شويه ديال الطحين،
غنبقى نجمع الصابلي شويه بشويه تيتجمع لي، وغادي نخليه يرتاح في الثلاجه. ضروري خصو يرتاح على الاقل واحد الساعه ولا ساعه. المهم نتوما واللي بغيتو كنتو زاربين عليه يعني باغيين تصوبوه دغيا صافي نديروه في بلاستيكه، تقسموه وديروه في شي بلاستيكه، خليوه على ما توجدوا الطباصر توجدوا المرشم وداكشي، جبدوه حيده بوحيده يعني خليوه في الثلاجه وجبدوا كره بكره، هي غير باش ما يعذبناش الطابلي ملي نكونوا كنخدموه. هنا من بعد ما جمعت العجينه ديالي يعني ما كتعلقش كنجمعوها، قسمتها على 3 ديال الكويرات. غادي نديرها في بلاستيكه، غادي نديرها في بلاستيك غذائي. المهم كل وحده نديروها بوحدها، نديروها في الثلاجه يعني تتقبض لنا راسها مزيان، ونجبدو بحيده بوحيده. صافي ما فيه لا خميره لا والو، ما فيه لا خماره حتى حاجه. الا بغيتو تعجنوه حتى بالليل يعني وتخليوه في الثلاجه يبات، في الصباح تخدموا به ماشي مشكل. غادي نديرهم دابا في الثلاجه وغادي نوجد يعني لاطاط والمرشم باش غادي نطلق العجينه ونرجع نكمل معكم. هنايا درت 2 بلاستيكات، درت هنايا شويه ديال العجينه، غادي نبدا نطلقها بالله. هي شنو الدور ديال البلاستيكه، هي انها ما كتخليليش يعني ما كنديرش في الصابلي الطحين بزاف، يعني كيجينيش الصابلي فيه الطحين. كنبقى نطلق شويه حتى كيبان لي بانها رقاقت مبقات فيها حتى حاجه. ونتاكد بانه الصبلي ديالي ما لاصقليش في لاخر في البلاستيكه. الا كان لاصق ندير شويه ديال الطحين دابا. الصبلي انا ما خليتوش يعني خدمت به نيشان، ناخذ المرشم ديالي. خديت هذا المرشم هذا ما نسقليش على الصابلي. صافي هنايا من بعد ما قطعته على هاد الطريقه هادي، هنايا بقى لي هاد شويه درتو في الطحين. المهم هي العجينه الا ما خليتوهاش ترتاح في الثلاجه
يعني ما كتساعدكمش. الا درتوها في بلاستيكات ما كتساعدكمش. الا ما خليتوهاش ترتاح ديروا الطحين وتلقوها بالطحين. الا بقات في الثلاجه يعني تقريبا شي نص ساعه ولا ساعه تلقوها في بلاستيكات. الا بغيتو يعني تصوبوها دغيا دغيا تلقوها في الطحين. فانا عذبتني شويه في البلاستيك حيت صوبت العجينه دغيا دغيا فطلقتها في الطحين. دابا غادي نديرو في اللاطه ندخلو الفران يطيب ونرجع نكمل معكم. هذه هي لاكونتيتي اللي خرجت ليا كما كتشوفوا. انا من هنا دايره وحده فوق وحده فوق وحده، دايره هادو بوحدهم باش يجوني ساهلين يعني ملي نكون كنزين كنلصقهم. ودرت حتى هاد الشكل هذا حتى هو غادي نزينو. ما نقدر نخليه هكا. المهم ملي نكون كنزين غادي نشوف شنو غادي ندير. حيت هكا جاي زوين، جا الصابلي زوين وجا مقرمش وجا لذيذ ما فيش الخماره، يعني بلا خماره ما كيتنفخليش. هانتوما كتشوفوا دقيقه الحبه كتجي مقرمله. الا بغيتو الصابلي ديالكم يجي هشيش ديروه بالسكر كلاصي. انا هنايا كيعجبني الصابلي مقرمل فدرتو بسنيده. المهم على حسب الرغبه ديالكم. بدينا انا نزينو ان شاء الله نوريكم كيفاش كيجي. باش نزين هاد الصابلي عندي هنايا كاسونس ديال كوفيتير ديال السائل ديال الحلويات. عندي كاس قله ربع ديال سنيده. عندي 4 كاس ديال الماء. غادي نحركهم مزيان. غادي نديرهم في البوطه نخليهم حتى يختاروا يعني حتى يعقد ليا الخليط. نرجع نكمل معكم. كنبقى نحرك فيه نتوما كتشوفوا. هو دابا كيعقد حتى كيولي لي على هاد الطريقه هذه. صافي دابا غنحيدهم فوق البوطه باش نزين به الصابلي. هنايا غادي نزين الصابلي ديالي كما كتشوفوا. الكونفيتير اللي درتو هنايا غادي نقبض حتى الصابلي. غادي ندهنها بهذا الخليط اللي درت ديال الكونفيتير. هاد الصابلي راه كيجي زوين وكيجي ناجح 100%. انا قلت لكم يعني اللي بغى يجي الصابلي رطب يدير سكر كلاصي فيه، ولكن اللي بغى يجيه مقرمل يدير سنيده. انا كيعجبني يجي مقرمل فكندير سنيده، ولكن نفس القياس ديال السكر كلاصي. غادي نديرها في كاوكاو مهرمش وغادي نحطها فوق الصابلي اللي دهنت في الاول. هانتوما كتشوفوا بحال هكا. وغادي نحطها نستمر على هذه الطريقه هذه حتى نكمل كاع الوحيدات اللي عندي. هنايا ملي كنديرها بحال هكا كنقبض واحد شويه ديال الكونفيتور كنديرو في هاد التقيبه هادي بهاد الطريقه. يعني باش كيجي الصابلي ديالنا مزيان يعني زوين في التزيين ديالو يعني ما فيش ديفويات. وهذه اللي درت معكم حتى هي غادي ندهنها بهاد الطريقه هذه. هنايا عندي كاوكاو افيلي. هنا هذا كاوكاو افيلي وحتى هذا كاوكاو كونكاسي. الا بغيتو ديروا اللوز ديروا اللوز. غادي نديرها حتى هي فيها كاوكاو على هاد الطريقه هذه وغادي نحطها. بغيتو تلاقيو يعني تلاقيو وحده مع وحده بحال هكا لاقيوهم. بغيتو يعني ديروا كل وحده بوحدها، انا بغيت ندير كل وحده بوحدها يعني غادي نديرهم بحال هكا. نتوما شوفوا كي كيجيو مزيونين. غادي نكمل هاد الصابل اللي عندي ونرجع نكمل معكم يعني نوريكم النهائي. نوريكم كي كيجي في التالي.
هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا من بعد ما زينته. هذا ما بقاليش يعني تسالى ليا الكاوكاو افيلي، فدهنته بداك الكونفيتور ودرت له الكوك ودرت له خطيطات ديال الشكلاط، وهذا اللي درت معكم. وهذا كذلك. الى عجبكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كلشي جديد. مرحبا بكم في قناه عالم ام مروه.